دونك الجمعيه التونسيه لمهندسي ومصممي الفضاءات اللي هي تأسست عام 2013 ولات عضو مع الإفلا اللي هي الفيدراسيون انترناسيونال دي اركيتكت بيزاجيست عام 2014. دونك معترف بها حتى على ليشيل انترناسيونال. دونك البيوت من الجمعيه هي التعريف بالمهنه، مهنه مهندس الفضاءات اللي برشا ما يعرفوش في تونس بتاتر شنو هي المهنه بالضبط، ويحسروه اللي هو ستا بلانتور دار معناها جوست يزرع وكهو. مي شنو هو بالضبط؟ معناها الخدمه سي بلو بروفون كو سا. il est un concepteur d'espace de vie. معناها ينجم هو يصمم فضاء للحياه. فوالا دونك ينجم كي يقولوا فضاء الحياه مش فقط دار معناها. نو سي با دار. Voilà, il intervient à petite échelle et même à grande échelle. Qui n'a que à petite échelle, nous avons deux qui m'appellent dar, un jardin, un parc, donc voilà. Et nous avons à grande échelle qui m'a ramené la prochaine un plan d'aménagement d'une ville. باهي معناها كي نقولوا ان بلان داميناجمون دو فيل التهيئه الترابيه الترابيه كيفاش نجموا نخطوا باش تكون المدينه نتاعنا سواء كانت منطقه حضريه او منطقه ريفيه تكون مصممه بطريقه جميله ومريحه ونجموا نعيشوا فيها مرتاحين. هذا هو باش نقربوها للناس، باش نبسطوها للناس الكل، تنجم ماتي تفهمنا كيما ينجموا لي جون يفهمونا. عملتوا البروجي بيلوت هذايا فاطمه، والبروجي هذايا مع الاتحاد الاوروبي. منين جات فكره المشروع وعلاش اخترتوا تيبار؟ المشروع هو هذايا بور ميتر دون لو كادر، هو ممول من برنامج ساوث ميد تي في، ساوث ميد الثقافه للجميع، من تمويل يعني كوفينانسمون من اليونيون اوروبيان. فكره المشروع هو هذايا ان احنا هي تيبار ولات بلديه في 2015. لو طون اللي احنا في عهد الرومان اون بارلي دو مينيسيبوم تيباريتا، وقعدنا يعني فوق من 2000 سنه باش وصلنا في 2015 رجع التيبار الستاتيو نتاعها. وهي مدينه ثريه جدا غنيه بالمعالم، مزيانه والمشكله اللي هي ماهيش معروفه ياسر. وهو ديجا علاش احنا يعني مهما منطقه تولي بلديه يلزمها من القانون، يعني من قبل هذايا يلزمها تولي عندها سكون ابل لي دوكيمون داميناجمون اوربان، عندها وثيقه كامله على التخطيط الترابي نتاعها، التهيئه الترابي نتاعها على مدى اعوام، ولهذا يتجدد. دونك انتم اخترتوا تيبار خاطر تيبار ولات بلديه عام 2015. ولات بلديه عام 2015. نجم تدخل يا سيدنا. نحب نضيف حاجه اللي كي نربي نفهموا حاجه، نحكيو على تيبار راهو نحكيوش تيبار وحده، نحكيو على بلديه كامله، بلديه عمادات الكل، نحكيو على الجبه، نحكيو على شيمه، نحكيو على عين فالي وتيبار بيان سور. فما منتزه الجبه اللي هو مزيان غاديك كمان، هو هذاك اكثر اتراكسيون يعني معروفه غاديك، الناس تمشي تيبار على منتزه الجبه، وساعات الناس يغياليز ميم با اللي الجبه هذيك راهي تابعه تيبار، تابعه لونتيتي كامله اللي هي كانت يعني تريتوار معتمديه ولا بلديه. شو لقيتوا في تيبار وشنو عملتوا في تيبار من خلال المشروع هذا؟ كيفاش لقيتوها وشنو عملتوا؟ شنو الاضافه اللي تحققت؟ احنا المشروع هو المشروع تاعنا هو الدراسه، يعني وميتر دون لو كادر سي بلوتو الدراسه، والدراسه هذه تعتمد على مقاربه تشاركيه. يعني كما نقولوا احنا انطلقنا من الفصل السابع للدستور تاع 2014 اللي هو ينص على المركزيه، اللامركزيه نقولش خاطر بركه اللامركزيه وتشريك المواطنين في تقرير الشأن المحلي. دونك احنا في المشروع هذايا اول ايتاب عملناها بالطبيعه بعد ما عملنا اون سيسيون دو سنسيبيليزاسيون باش عرفنا برواحنا، باش قدمنا رواحنا، عملنا استبيان اجتماعي اللي هو الى كوفيرت 10% من المواطنين. قداش من ساكن في تيبار؟ 11260 سولون الريسونسمون تاع 2014. دونك من الاستبيان هذايا باش ناخذوا ارائهم. شقالوا الناس؟ الناس قالوا برشا حوايج، مثلا يقول لك بين اللي يقول لك انا تيبار ما بدلهاش، بين اللي يقول لك انا اعطيني كيفاش نخرج بركه، يعني يا دو تو، تسمع كل شيء، تسمع من كل شيء، يعني يا تو تافوار. اي سورتو مع الصغيرات عملنا ورشات عمل مع الصغيرات. يعني اللي احنا اش عملنا يعني فينالمون خدينا ايكيب تاع دي زيكسبير ملتي ديسيبلينير، وخدينا عملنا الاستبيان،
وليكيب خدمت على الدياغنوستيك باش تخرج شنو من النقائص ومن الاستبيان. جوستومون شنو النقائص؟ هذا السؤال هو شنو النقائص؟ النقائص في اعتبار مثال المشكله، اول مشكله في اعتبار هي الشوماج البطاله كما في برشا بلايص من تونس ماهيش فاكر على اعتبار. اي المشكله في اعتبار هي اكثر مثال انت في اعتبار كان يعني يونيفرسيتير واحد قرا من اعتبار كان ما قراش في التعليم ولا في حاجه سيرفيس يخدم في اداره ما عنده ما يخدم، ما ينجمش يعيش في اعتبار، ما ينجمش يواصل يعني كان والا قرا يونيفرسيتير في الفلاحه وعندهم ارض فلاحه يعني يولي يخدم في الارض نتاع بوه وكل شيء. مي سينو ما فماش حاجه اللي تشد. واش نعملوا هنا حسب الدراسه نتاعكم؟ احنا يعني هي تو الدراسه تاعنا تو هما مواطنين مثال ديجا برمي الحوايج احنا اللي خلاتنا وقتها نقدموا في اعتبار اللي هي من قبل جوز بعد الثوره طرحت مشكله المنطقه الصناعيه في اعتبار، واللي يعني تم الاختيار البقعه هي اختيار بقعه اعتباطيه، واللي احنا كتكنيسيان يعني فريمون تكنيكمون ما يعني اون با كونتر الواحد هي مطلق المنطقه الصناعيه في اعتبار مطلق من المواطنين، ما احنا مشكلتنا في بقعه هويه. فهمت؟ اما تعاملت معناها لا ما تعاملتش هي مازالت، اما يعني كيما نقولوا التيريتوار نتاعها اللي فيكسي، وهذه معروفه البقعه اللي محصوره بين الغابه ومحصوره بين السكان. اما في بلاصه كيما تيبات نجموا نخدموا شويه على السياحه الثقافيه ولا لا؟ خاطر بلاصه مزيانه ينجموا الناس يمشيو. احنا يعني ما نجموش احنا تو هو مثال قلنا المثال باهي المنطقه الصناعيه داكورد ما هي مش هذيك تكنيكمون احنا نبغاو نوتر بلاص المنطقه الصناعيه، مي اون ميم طون عملنا السونسيبيليزاسيون تاعنا راه فما كما انت قلت يعني هي الريشاس نتاعها ثقافيا وتاريخيا واثريا وطبيعيا اللي تخلي ثم تنميه تنجم تصير افيك دي ميكرو بروجي. علو ما كانش عندنا تمشي في لي ميكرو بروجي هذوما المشاريع الصغرى، توا ولينا يعني ابار هذاك ان بلوس اخر على البروجي تاعنا واللي هما لي ميكرو بروجي اللي حكينا افيك دي فوكس جروب مع الاهالي. قعدنا احنا نصف شهر من هذيك في اختبار سور بلاس، ومعنا دي بينيفول فولونتير زملائنا من الكيبيك يعني فريمون دخلنا فيهم يعني ولينا نعرفوا اعتبار وتراك اعتبار اكثر من جماعه اعتبار. وكانت تتحرك السياحه الداخليه ايضا والسياحه الخارجيه، الزوار اللي يجيو ونعملوا لهم زيارات للمعالم غاديكا للمنتزه غاديكا، نجموا نخلقوا حركيه اقتصاديه ونخلقوا زاده مواطن شغل. شنو الصعوبات اللي لقيتوها في المشروع نتاعكم؟ انتم تتعامل معاكم البلديات ولا؟ الصعوبات اللي لقيناها هي جوستومون مع التعامل يعني بون المواطنين. اول حاجه هي المواطنين يسون بو يقولوا احنا بلازي خايفين فقدوا الثقه شويه في المجتمع المدني. هاكم جيتوا قداش من واحد جا قبلكم اي خاطر يقول لك شنو تعمل لي انت معناها كجمعيه ما تنجمش تغير لي حياتي كجمعيه. اي فوالا اكزاكتومون هذيك هي. وسورتو اللي احنا يعني برشا هما يشوفوا في المنطقه الصناعيه، راه حكايه المنطقه الصناعيه يشوفوا فيها الحل هذيك الحل هذيك يا با دوطر سوليسيون فهمت. ويشوفونا احنا اللي اوني كونتر، واحنا لو طون اللي احنا اوني با كونتر مي احنا جوست على بلاصتها انتم باش يكون الفضاء اللي يعيشوا فيه فضاء مناسب على خاطر باش المنطقه الصناعيه هي تتحط غاديكا وبعد عام 3 سنين هكاك خاطر يعني تكنيكمون ما تجيش قريبه للبلاد. هني نحن نشتغلوا في التكنيك مي كانت تصير غاديكا تصير برشا مشاكل. هو المشكل انه يلزم الحكومه نتاعنا تكون عندها استراتيجيه تهم التخطيط المحلي مع التنميه المستدامه مع خلق مواطن شغل، لانه كل شيء مربوط ببعضه. يعني في مناطقنا نفرحوا كيفما منطقه صناعيه، نفرحوا كيفما مشاريع، نفرحوا كيفما استثمارات، لكن في نفس الوقت ما يلزمش تاثر على جوده حياتنا وتخلق مشاكل من نوع اخر. كما في برشا بلايص نلقى مثلا وين فما المناجم فما بعض الامراض اللي تقلق الناس غاديكا. بعد اعتبار اللي هو المشروع النموذجي نقولوا بروجي بيلوت مش يتم بعد زياره مناطق اخرى، فما استدامه المشروع هذا مش يتواصل ولا لا؟ احنا الاعتبار هي كما نقولوا احنا بروجي بيلوت هي بروجي فيترين. احنا البيوت نتاعنا كجمعيه بالاساس احنا في تونس عندنا سكون ابل كود داميناجمون اوربان اللي هو يطبق على البلديات. الكود داميناجمون اوربان يطبق على بلديه كما مثلا نقول كما لو ميم كود هو مثال توا يطبق على تونس على بلديه تونس
كما باش يطبق على بلديه. الوغ كو غلط لانه البلديات ما تشبهش بعضها. وتوا من 2015 لتوا دون حكايه 86 بلديه صارت الكرياسيون تاعها سكون ابل بلديه الطابع ريفي اللي هي باش تولي الاستراتيجيه نتاع الدوله التونسيه باش ما عادش عندك ميليو كومونال يعني وسط حضري وسط غير حضري يعني نوليو كلنا تابعين بلديات في اطار المساواه. دونك خلق البلديات هذوما دونك المشروع احنا تاعنا هذا نحبوا نعموها البلديات هذوما كوم سا ديجا يعني المنطقه الريفيه تتحط اون فالور و ميم طون نبينوا المنطقه الريفيه تولي ما عادش ريفيه من غير ما تفقد الخصوصيات نتاعها معناها المنطقه الريفيه مي سي ليماج ما عادش عندك المنطقه الريفيه حاجه نيجاتيف سي بلوتو سا احنا عندنا المنطقه الريفيه سي حاجه نيجاتيف. هو اكيد مع الانتخابات البلديه لانه تتركز البلديات وباش نفهموا رواحنا نوليو نجموا نخدموا اكثر في المجال هذايا في التخطيط المحلي في مختلف مناطق الجمهوريه التونسيه. نحب نشكركم برشا على الحضور. شكرا لك فاطمه تريكي رئيسه مشروع تيبار وشكرا لك ياسمين تباسي المكلفه بالاعلام في المشروع. شكرا. نحب شكرا على الاستضافه. نحب نشكر قلبي الناس اللي عاونتنا الكل في البروجي. نحكي على ليزيكسبير نحكي على الاهالي نحكي على كل واحد عاوننا سواء بمعلومه سواء بفورماسيون سواء بيحب يعطيهم الصحه. سينو جو بروفيت دو لوكاسيون نقول البروجي نتاعنا بالحق اللي تري انتريسون علاش ما يطبقش ميم على 8 بلديات الاخرين اللي تبقى ريفيه. و جو بروفيت باش نفي ابيل لوزاره البيئه وميم وزاره السياحه معناها باش يعطيونا الفرصه باش نقدموا البروجي نتاعنا ونوريو خاطر البروجي هذا كان الديفي نتاعنا هي التنميه المستدامه للمناطق وميم طون لا فالوريزاسيون تاعهم وعلاش ليه اون فا بروموفوار ليكوتوريزم نتاع البلاد وكل شيء. دونك